من بعد ما قدينا لا كيسيون الاولانيه في داك ليكستري ديال الكونكور ديال نسى لا بارتي اونتي، تحبست ليا الفيديو. المهم عاودت فيديو جديد ونقادو فيه هاد لا كيسيون الثانيه. ان لا كيسيون الثانيه فيها montrer que pour tout x y appartient à un carré, la partie entière de x plus la partie entière de y inférieure ou égale la partie entière de x plus y inférieure ou égale la partie entière de x plus la partie entière de y plus 1. العلاقة اللي غادي نحتاجو في هاد لا كيسيون هي هادي، ان كنعرفو بلي اكس راه محصور بين لا بارتي اونتي ديال اكس وبين لا بارتي اونتي ديال اكس بلس 1، وغنحتاج لهاد العلاقه اللي هي لا بارتي ديال اونتي ديال اكس بلس y، ان لا بارتي اونتي ديال اكس بلس y est égale à la partie entière ديال x plus la partie entière ديال y plus epsilon. قلنا epsilon اما كتاخد القيمه صفر او القيمه واحد. داكشي اللي درنا هنايا، ان عاودنا كتبنا هادي بالنسبه لاكس وكتبناه بالنسبه لاي، ان اكس محصور بين لا بارتي اونتي ديال اكس ولا بارتي اونتي ديال اكس بلس 1، و y محصور بين لا بارتي اونتي ديال y ولا بارتي اونتي ديال y بلس 1. خدينا هاد الطرف زدنا على هاد الطرف، هي لا بارتي اونتي ديال اكس بلس لا بارتي اونتي ديال y، هذا زائد هذا اكس بلس y، ها هي لا بارتي اونتي ديال اكس بلس 1 زائد لا بارتي اونتي ديال y بلس 1، هي لا بارتي اونتي ديال اكس بلس لا بارتي اونتي ديال y بلس 2. وحنا كما كنعرفوا بلي اكس راه اكبر من لا بارتي اونتي ديالها، يعني راه نفس الحاجه بالنسبه لاكس بلس y. اكس بلس y راه لا بارتي اونتي ديال عندنا هنا لا بارتي اونتي ديال اكس راه صغر من اكس، لا بارتي اونتي ديال y راه صغر من y. كذلك نفس الشيء بالنسبه لاكس بلس y، فان لا بارتي اونتي ديالها فراه صغر من اكس، لا بارتي اونتي ديال اكس بلس y فراه صغر على اكس بلس y. غنجيو نعوضو بلا بارتي اونتي ديال اكس بلس y هنايا، يعني غتولي عندنا هنا اصغر او تساوي هنايا لا بارتي اونتي ديال اكس بلس لا بارتي اونتي ديال y بلس 2، وهنايا لا بارتي اونتي ديال اكس بلس لا بارتي اونتي ديال y. هنايا عندنا في هاد العلاقه عندنا لا بارتي اونتي ديال اكس بلس y فراها كتساوي لا بارتي اونتي ديال اكس بلس لا بارتي اونتي ديال y بلس واحد ليبسيلون، وهاد ليبسيلون هاد ايبسيلون اعتبروه كما اي حرف عادي. هاد ليبسيلون تقدروا تعوضوه بزيرو اولا بواحد. حنا في هاد الحاله غادي نعوضوه بواحد مع العلاقه، مع دابا حنا فين واصلين، هما قالوا لنا خصنا نلقاو هاد العلاقه. حنا وصلنا لديك العلاقه ولكن هي بلاصه بلس 1 ان هنا بلس 2. حنا هنا بلاصه هاد الابسيلون غادي نزيدو بلاصه هاد الابسيلون غادي نديرو بلس 1، غادي نديرو لا بارتي اونتي ديال اكس بلس لا بارتي اونتي ديال y صغر من لا بارتي اونتي ديال x بلس y أصغر من أو تساوي لا بارتي اونتي ديال x بلس لا بارتي اونتي ديال y بلس 1. نتمنى تكونوا فهمتوني. واصلا ديجا بلا هاد العلاقه، بلا الا كاع ما بديتوش تستعملوا هاد العلاقه، فراه عندكم لا بارتي اونتي ديال x بلس لا بارتي اونتي ديال y بلس 1 راه صغر من هادي، صغر من لا بارتي اونتي ديال x بلس لا بارتي اونتي ديال y بلس 2. راه باينه بلا صغير حيت هنا بلس 2 هنا كاينه بلس 1. صافي وحنا وصلنا للعلاقه اللي بغينا من الاول. فقبل ما تشوفوا هاد الفيديو شوفوا الفيديو اللي سابقاها باش تفهموا اكثر. والله يسر لكم ودايما معايا بالشفاء العاجل، راه مريضه بالشهد كاع. والله يسر لكم وكل واحد ان شاء الله يدخل ليكول اللي بغا، وخدموا ما تعكزوش.